لو انت بتستخدم النت كتير فاكيد عدت عليك الصوره دي اللي بتوريك مكتب فاضي منور اصفر. الصوره اللي اتحطت على موقع ايمج بورد اسمه 4chan، وكان محطوط معاها كريبي باستا مرعبه بتقول انها عالم بين العوالم ممكن تقع فيه لو حصل لك جليتش. زي كده لما تيجي تلعب جيمز ويحصل لك جليتش يطلعك بره الليفل، لو حصل لك جليتش في الحقيقه بتقع في العالم ده واللي اسمه الباك رومز. القصه المرعبه دي علقت مع الناس وقعدوا يزودوا قصص اكتر عن العالم ده، وفي يوتيوبر اسمه كين بيكسلز عمل سلسله فيديوهات بتوريك الناس اللي تاهوا في الباك رومز شافوا ايه، وفضل يكبر من العالم اكتر، واتعمل للباك رومز العاب رعب بالهبل. بس بالرغم من شعبيه الباك رومز الكبيره دي محدش عارف جت منين، مين صورها، والمفروض الاوضه دي بتاعت ايه بالظبط. فكان في ناس كتير عايزين يعرفوا ايه هو مصدر الصوره الاصليه. ادم صوره للباك رومز كانت مرفوعه في 2018، والصوره دي كان اسمها رقم، واللي الناس خمنوا ان الرقم ده هو عباره عن يونكس تايم ستامب، يعني من الرقم ده هتعرف تاريخ الصوره الاصلي. ولما عملوا كده طلع تاريخ الصوره 15 يوليو 2012. فقعدوا يدوروا على اي صوره باك رومز متارشفه من الوقت ده بس ما وصلوش لحاجه. كان في برضه اشاعه قديمه بتقول ان شركه العاب قديمه اسمها سيرتك قفلت من زمان ومكاتبها مهجوره، فكانوا فاكرينها ان هي دي الباك رومز. بس الناس اللي كانوا شغالين في الشركه انكروا واكدوا انها مش هي. في ناس شافت صور الباك رومز مرفوعه في مكان ما على جوجل مابس، بس اتضح انها 3D ريندر حد عامله. وكان في واحد بريطاني اسمه مارك كتب بوست على ريدت بيقول فيه ان هو صور الصوره دي في 2001 في انجلترا، بس ما كانش معاه اي دليل على اللي بيقوله. كلها محاولات بائسه بتحاول توصل لاصل صوره الباك رومز، وفي من المحاولات دي كتير. وهنا ظهر فاريل ماجواير، يوتيوبر كان لسه عنده شغف يدور ويلاقي الصوره الاصليه. جرب الاول يعمل ريفرس ايمج سيرش، اللي هو يرفع الصوره والسيرش انجن يطلع له كل الصور اللي شبه الصوره اللي رفعها، بس النتائج كانت كتير واتلخبط وما وصلتوش لحاجه. فجرب تكنيك تاني، قال ان ممكن الصوره تكون سكرين شوت من فيديو. وبما ان ادم صوره معروفه للباك رومز حتى الان كانت صوره اترفعت في 2018، فكان عايز يشوف الفيديوهات اللي اترفعت قبل التاريخ ده، وقدر يعمل ده بسهوله عن طريق استخدام السيرش بارامترز. ودي كودز بتكتبها في السيرش عشان تفلتر النتائج اللي انت عايزها. في الحاله دي هو استخدم كود اسمه بيفور على يوتيوب وحط سنه 2017، بس برضه ما وصلش لحاجه، واعتبر ان صوره الباك رومز هي صوره متصوره من كاميرا مش سكرين شوت من فيديو. بس كان عايز يتاكد انها مش متعدل فيها كتير. ولكن ازاي نعرف حاجه زي كده؟ في موقع اسمه فوتو فورنزكس بيستخدم الجوريثم اسمه ايرور ليفل اناليسيس او ELA. اي صوره بصيغه جي بيج بتتسيب اكتر من مره بتخسر شويه من جودتها، وده طبيعي عشان بيحصل لها كومبريشن. الالجوريثم بقى بيحسب نسبه الايرور في الصور اللي بتترفع له. لو الصوره عاديه هتلاقي نسبه الايرور منتظمه، اما بقى لو حصل تعديل عليها هتلاقي الايرور واضح وممكن يبقى افتح او اغمق من بقيه الصوره. فلما فاريل استخدم الموقع ده وحط له صوره الباك رومز لقى ان الايرور كان منتظم، فكده اتاكد ان ما حصلش تعديل على الصوره. بس كده وصل لحاره سد، لا عرف يلاقي اي وجود للصوره للنت قبل 2018 ولا عرف اصل الصوره منين. فقعد يتامل في الصوره وكان بيخمن المكان اللي ممكن تكون اتاخدت فيه. وحاجه زي كوبس الكهرباء ممكن تحدد لك، لان كوبس الكهرباء شكله بيتغير على حسب الدوله، وكوبس الكهرباء اللي موجود في الصوره بيستخدم اكتر في امريكا وكندا، فغالبا الصوره اتاخدت في دوله من الدولتين دول. وفضل يتامل اكتر وحاول يخمن دي ممكن تكون اوضه ايه. لاحظ ان الاوضه فيها اكتر من حيطه جواها واللي مديها شكل اوض مفتوحه زي مكاتب الشغل. بس لاحظ برضو ان في اكتر من شكل ورق حائط محطوط، ومفيش مكاتب شغل فيها كل ورق الحائط ده. فعشان يتاكد اكتر فتح برنامج بلندر وبنى الاوضه كامله وخلاها 3D، وحط الحيطان الزياده اللي ما كانوش باينين من الزاويه اللي اتصورت بيها الصوره، وفضل يتحرك فيها براحته. ولقى ان انسب مكان لاوضه فيها التصميم ده بالذات هو محل موبيليا بيع ريد العفش، وشارك المعلومه دي مع الكوميونتي اللي بتدور معاه. ولكن دي ما زالت مجرد نظريه، مفيش حاجه اكيده لسه، لحد اما واحده اسمها سراره لقت ادله لصوره باك رومز كانت مرفوعه في 2011. الصوره ما كانتش بتحمل، بس لاحظوا ان المره دي اسمها DSC00161، وده نظام تسميه بيطلع من الكاميرات الياباني، تحديدا كاميرات سوني. لو الصوره ما كانتش اتمسحت كانوا ممكن يعرفوا معلومات اكتر عن طريق الميتا داتا بتاعتها زي نوع الكاميرا او اللوكيشن، ولكن ما عرفوش طالما الصوره ممسوحه. بس الناس فضلت تدور على النت تاني بالاسم الجديد، وواحد دور على تويتر ولقى تويته من 2019 فيها لينك للنسخه الاصليه لصوره الباك رومز، واللينك ده ما بيفتحش. بس لما حطوه على موقع واي باك ماشين لقوه بيودي على موقع بتاع محل بيبيع العاب اطفال اسمه هابي تاون، واللي موجود في منطقه اسمها اوشكوش في ولايه ويسكونسن في امريكا. والصوره كانت جزء من مجموعه صور اتصورت في سنه 2002 بتوثق وبتبين تحويل محل عفش قديم وتشطيبه وتجهيزه عشان يبقى جزء من محل الالعاب. يعني الاوضه اللي في صوره الباك رومز المشهوره اتهدت خلاص، بس مكانها هو الدور الثاني بتاع محل الالعاب هابي تاون، واللي بقى تراك لعربيات الريموت كنترول اسمه ريفولوشن ريس واي، واللي لسه موجود لحد دلوقتي، واللي ساعات الناس اللي مهتمه بالباك رومز بتعدي عليه عشان يشوفوا المكان اللي ابتدت منه الاسطوره. كده رحله البحث اللي قعدت حوالي 5 سنين خلصت بنجاح، ومكان الباك رومز اخيرا اتعرف. كان معاكم محقق الانترنت.